السلام عليكم. ان شاء الله غندوزو دوزيام بارتي في لا ريفيزيو ديالنا. كنتمنى تكونوا شفتوا وفهمتوا معايا بروميير بارتي باش بيان سور تتبعوا معايا في هاد لا ريفيزيو. بيان دونك على بركه الله نبداو. La bibliothèque la plus utilisée est Estudiant.h qui contient l'ensemble des fonctions standards d'entrée-sortie. Ok. Bien. من أهم لي بيبليوتيك اللي غنتعرفوا عليهم في اللونغاج سي هي استوديو. اوكي. استوديو بيان سور كتعطينا واحد دو فونكسيون اللي مهمين بزاف مسؤولين على لونطري ستاندار اي سورتي ستاندار. بيان شنو كيقصد بلونطري ستاندار؟ تو سامبلومون لونطري ستاندار تو سامبلومون كلافي. اوكي. يعني هذاك الشيء ليتيزاتور فاش غيبغي يسيزي ليا دي دوني بيان سور غيسيزيهم في الكلافي بالكلافي. اوكي. اي بيان سور سورتي ستاندار تو سامبلومون داكشي اللي غيشوف ليتيزاتور اولا كيفاش نوصل المعلومه ليتيزاتور بالاكرون. تو سامبلومون سورتي ستاندار يعني l'écran. اوكي. بيان. Alors, nous avons la première fonction, scanf. Scanf permettant de faire une lecture au clavier. Bien, donc شنو كتعمل لي هاد scanf؟ Bien sûr كتعمل لي انها كدير ليكتور او كلافي اولا كتقرا ليا من الكلافي اولا كتقرا ليا اي حاجه سيزا ليا ليتيليزاتور بكل بساطه. متفقين؟ بيان. syntaxe simple كنكتبوا scanf entre les parenthèses bien sûr كنكتب bien sûr les formats entre les guillemets. لي فورما كيتكتبوا اونتر لي غيمي ضروري هذيك. متفقين؟ لي فورما بيان سور غنتعرفوا عليهم. اوكي. شنو هما الانواع ديالهم اكسيتيرا عندهم علاقه مع لي تيب ديال لي فاريابل. ابري نكتب فيرغول اي ابري كنكتب لي زادريس ديال لي فاريابل. اتونسيون لي زادريس. اوكي. لادريس تو سامبلومون كنديروا لك الرمز اللي كيتسمى 1% ولا ادريس بحال قلتي ادريس ولا 1% بحال 1% فاريابل 1 فيرغول لادريس ديال الفاريابل 2. تو سامبلومون سكان اف كتعامل مع لي زادريس ديال لي فاريابل ما كتعاملش مع لي فاريابل. اتونسيون ما كتعاملش مع لي فاريابل كتعامل مع لي زادريس ديال لي فاريابل. تو سامبلومون لما درتيش هذاك لادريس غيخدم لك البروغرام ما غيطلع لك حتى ايرور ولكن في ليكزيكسيون غتلقى مشكل. متفقين؟ انت غتكون مثلا سيزيتي فالور ما غيطلعش لك هذيك الفالور اللي سيزيتي. اوكي. تو سامبلومون يعني رد البال عفاك 1% او لادريس مهمه بالنسبه لا فونكسيون سكان اف. اي بيان سور دوزيام فونكسيون printf. printf permettant de faire un affichage sur l'écran. donc الدور ديال printf انها كتافيشي ليا في ليكرون. اوكي. بيان سور كتظهر اولا كتبين ليتيزاتور هذاك الشيء اللي بغيت انا في ليكرون تو سامبلومون. متفقين؟ بيان. دونك عندنا جوج استعمالات بيان سور ديال printf. سوا كنبغيو نافيشي واحد تكست دونك تو سامبلومون سانتاكس لي سامبل printf entre les parenthèses entre les guillemets كنكتبوا التكست ديالي اللي بغيت نافيشي كيف ما هو غيتافيشا. تو سامبلومون الا كتبتي اي حاجه entre هذوك لي guillemets كيف ما هي غتافيشا التكست. قلت لي بونجور غيتافيشا بونجور بونسوار غتافيشا بونجور. اوكي. بونجور تو الموند غتافيشا بونجور تو الموند. تو سامبلومون يعني اي حاجه كتبتها اونتر لي غيمي كتافيشا كيف ما هي. في هذه الحاله كتسمى بيان سور افيشاج دو تكست سور لا سورتي ستاندار. بيان سور سور ليكرون بيان سور يعني فاش كنقول سورتي ستاندار سيتادير ليكرون. بيان. اي بيان سور الاستعمال الثاني ديال برانت اف اننا فاش كنبغيو نافيشي واحد الكونتينيو ديال واحد الفاريابل. اوكي. دونك يعني تو سامبلومون برانت اف اونتر لي بارونتيز لي فورما. اوكي. بحال سكان اف غير لا ديفيرونس هنا ما كنديروش لي زادريس يعني ما كنديروش 1% حيت هنا ديجا هذوك ليكسبرسيون اولا ليكسبرسيون دو ديجا هما واحد الفاريابل اولا تو سامبلومون نقدر نديرو ديريكتومون يعني دي كاركتير ولا سميتو غنتعرفوا على شي بيان سور في لي زيكزامبل. دابا نتوما خذوا غير فاريابل. اوكي. يعني ديجا داك الفاريابل ديجا عامر دونك غادي تافيشي الكونتينيو ديالو يعني شنو فيه تو سامبلومون يعني في هذه الحاله كدير لي فورما وبيان سور لي فورما هذاك الشيء اللي عندهم علاقه ب بيان سور لي فاريابل كتكتبوا بيان سور ابري لو غيمي يعني هذوك لو غيمي كتكتب فيهم لي فورما من بعد لي فيرغول بيان سور اونتر بيان سور كتسيباري لي فاريابل بلي فيرغول. اوكي. هادشي بيان سور غنتعرفوا عليه في ليكزامبل ضروري. اوكي. بيان. دونك افيشاج دي كونتوني دون فاريابل sur la sortie standard, c'est-à-dire l'écran. Alors, maintenant, نتعرفوا على les formes. Bien sûr, باش نسهل عليكم المأمورية جمعتهم لكم في هاد الطابلو. اوكي. Bien. Donc tout simplement première colonne نكتب les formats, après les types correspondent les formats, من بعد l'affichage comme quoi, comme entier ou la réel ou la caractère etc. متفقين؟ Bien. Donc première bien sûr ligne في الطابلو pourcentage D ou pourcentage I بحال tout simplement c'est-à-dire type هو int يعني entier relatif يعني appartient à Z. اوكي. entier relatif يعني يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. deuxième ligne pourcentage U tout simplement type هو unsigned int tout simplement c'est-à-dire quoi c'est-à-dire entier naturel يعني tout simplement non signé. اوكي. entier naturel non signé. اوكي. unsigned. Bien. Troisième ligne, pourcentage C. C'est-à-dire type ou char.
et bien sûr l'affichage comme caractère tout simplement بحال اللي قلتي lettre اولا يقدر يكون رقم حتى هو pourquoi pas يكون caractère اوكي bien sûr هادشي كامل غنتعرفوا عليه فاش غنتعرفوا على taille mémoire ديال لي type اوكي ديال لي variable bien quatrième ligne pourcentage O c'est-à-dire type هو int entier يعني ولكن entier sous forme octal اوكي bien sûr حنا عارفين بان عندنا 4 باز مهمين في اللونغاج اولا في البروغراماسيون اولا في الانفورماتيك اللي هو la base binaire, c'est-à-dire la base 2, la base octale, c'est-à-dire la base 8, la base décimale, c'est-à-dire la base 10, la base hexadécimale, c'est-à-dire la base 16. Bien sûr, لما كنتوش فاهمينهم راه يعني ديجا شرحتهم في الكوداج مي لما كنتوش قولوا لي ونقدر نشرحهم ماشي مشكل اوكي نعاود نشرحهم ماشي مشكل بيان دونك اونتي سو فورم اوكتال بيان cinquième ligne pourcentage x ou pourcentage grand x بحال minuscule ولا majuscule c'est-à-dire entier ولكن entier sous forme hexadécimale هاد المره après pourcentage f c'est-à-dire float double يعني réel tout simplement float double ولا long double اوكي tout simplement يعني tout simplement type يعني réel en notation décimale في هاد الحاله فاش كندير pourcentage f notation كتكون décimale اوكي bien après pourcentage e ou pourcentage gros e اوكي يعني او مينيسكول ولا ماجيكسيل بحال c'est-à-dire aussi فلاوت دابل ولا لونغ دابل يعني ريال يعني فاش كنقصد لك فلاوت اولا دابل ولا لونغ دابل يعني ريال اوكي مي هاد المره النوتاسيون اكسبونسيال النوتاسيون اكسبونسيال بيان سور غادي غنتعرفوا على اكسبونسيال تو سامبلومون كتكون يعني 1 شي حاجه ولا 2 شي حاجه فوا 10 بويسون شي حاجه متفقين يعني هي ديك ليكريتور سيونتيفيك ولا الكتابه العلميه اوكي بيان النوتاسيون اكسبونسيال غير هنا 10 ما كتافيشاش لك 10 كتافيشا او متفقين بيان اي بيان سور باردون pourcentage S c'est-à-dire bien sûr chaîne de caractères يعني char étoile tout simplement شي غنتعرفوا ليه من بعد c'est-à-dire chaîne de caractères دابا غنعطيكم بعض لي بيبليوتيك ستاندار ديال لونغاج سي اللي غنستعملوهم بزاف عندنا استيديو بيان سور تعرفنا عليه قبيله عندنا استيدليب عندنا سترينغ وعندنا مات اكسيتيرا كاين لي بيبليوتيك بزاف مي بيان سور غنقتصروا على هادو اللي غنتعرفوا عليهم وبيان سور غنستعملوهم بزاف في لي زيكزارسيس اوكي بيان تو سامبلومون بغيت شي فونكسيون كاينه في واحد لا بيبليوتيك نمشي نديكلاري ديك لا بيبليوتيك ونستعمل لا فونكسيون ديالها ما كاين مشكل اوكي بيان دابا نمروا لواحد الرموز اللي مهمين بزاف اوكي باش نرتبوا بيان سور لافيشاج ديالنا اوكي عندها اونتي سلاش ان سيتادير روتور على لين اونتي سلاش لين باردون اونتي سلاش ان سيتادير روتور على لين يعني فاش كنبغي نرجع السطر كندير اونتي سلاش ان اونتي سلاش تي سيتادير تابيلاسيون اوريزونتال يعني كتكون يعني افقيه يعني واحد بحال قلتي واحد غروند اسباس تو سامبلومون اونتي سلاش في سيتادير تابيلاسيون فيرتيكال هاد المره بحال قلتي كدير واحد بليزيور لين يعني روتور على لين بليزيور فوا يعني كدير روتور على بليزيور فوا تو سامبلومون كتسمى تابيلاسيون فيرتيكال بيان سور هادشي غنشوفوه في ليكزيكسيون فاش غنمشي نخدمو شي اكزامبل اوكي بيان الوغ ماتنو غنتعرفوا على لي زانستركسيون كونديسيونيل كونديسيون سيتادير شي حاجه شرطيه اوكي شي حاجه فيها الشرط متفقين بيان دونك غنتعرفوا على واحد دو زانستركسيون نبداو بالبروميير انستركسيون اللي هي اف ايلز donc tout simplement syntaxe il est simple on écrit f entre les parenthèses les conditions ديالنا et bien sûr après كنكتب les accolades entre les accolades كنكتب bloc d'instruction ou les instructions ok après else et aussi les accolades et bien sûr bloc d'instruction اللي عنده علاقه ب else c'est-à-dire شنو else يعني else هي لا كانت الكونديسيون اولا لي كونديسيون اللي كاينين في اف ما محقينش تو سامبلومون كدوز else اوكي اف لا كانوا لي كونديسيون محقين خدم لي هذاك البلوك سينو خدم لي هذا البلوك اخر تو سامبلومون هذه هي اف ال سي سينو بيان غير خاصكم تعرفوا بالنسبه لي زاكولات ماشي اوبليغاتوار ديروهم مي اوبليغاتوار اللي كانوا عندك بليزيور انستركسيون اوكي مثلا في بيان سور في اف باغ اكزومبل عندك مثلا دوز انستركسيون هاد المره غيكونوا اوبليغاتوار ديرهم علاش بوكو باسكو تو سامبلومون لو ما درتيهمش اف غتعرف لك غير بروميير انستركسيون يعني الا كنتي مثلا داير دوز انستركسيون ما درتيش لي زاكولات اف غتخدم لك غير بروميير انستركسيون كنتمنى تكون الفكره وصلت اي بلوك تو سامبلومون اولا اي بيان سور انستركسيون بغينا يتخدم البلوك كامل خاصنا نديرو لي زاكولات اوكي اكولات اوفر اكولات فيرمي بيان alors on passe à les switches donc les switches c'est-à-dire les cas ok bien donc syntaxe aussi simple on écrit switch le mot clé switch entre les parenthèses on écrit l'expression
غير عافاكم ردوا معايا البال، ليكسبرسيون دائما كتكون دو تيب انت اونتي. اوكي اونتي يعني لي سويس كتعامل مع لي زونتي. هادشي بيان سور غنعرفوا بيان سور في لي تيب في البارتي ديال لي فاريابل. اوكي بيان دونك ليكسبرسيون توجور اونتي. ابخي كنفتح لاكولاد وكنغلق لاكولاد اونتر لي زاكولاد بيان سور كنكتب لي كيس. اوكي بيان دونك كيس فالور 1 دو بوين لانستركسيون اللي عندها علاقه مع الفالور 1 بوين فيرغيل ابخي بريك بوين فيرغيل. هاد لو مو كلي بريك مهم بيان سور. دابا ما غتفهموش، غتفهموا فاش غادي نخدم ليكزومبل. اوكي بيان سور دابا ديروا في الراس بريك واحد الموكلي باش كنوقف. اوكي كنوقف هذاك البلوك دانستركسيون كامل، بلوك دانستركسيون كامل كنوقفو. اوكي بيان ابري بيان سور كيس فالور 2 دو بوين انستركسيون بوين فيرغيل بريك اوسي. كنبقى غادي حتى تو سامبلومون الفالور نيميرو 1 سيتادير كيس فالور 1 دو بوين لي انستركسيون بوين فيرغيل بريك بوين فيرغيل. ابري كنكتب ديفولت. علاش كنديرو ديفولت حتى هي ماشي اوبليغاتوار ديروها، مي من الاحسن ديروها. علاش؟ بوكو باسكو تو سامبلومون الا كان ليكسبرسيون ما كيتساوي لي حتى فالور من هذوك لي فالور اللي عندي في الكيس. يعني حتى هذوك لي فالور اللي عندي في الكيس ما كيساويوش ليا ليكسبرسيون، اولا ليكسبرسيون ما كتساوي ليا حتى فالور من لي كيس. في هذه الحاله يعني راه مشكل. شنو غنافيشي ليه؟ خصني نافيشي ليه بانه واحد ميساج ديرور زعما يعني ليكسبرسيون باردون ما عندها حتى شي علاقه مع دوك لي فالور اللي عندي في الكيس، اولا ميساج ديرور تو سامبلومون. اوكي بيان حيت باغ اكزومبل ليتيزاتور حتى كتقول لي مثلا سيزي لي ان اونتي اونتر 1 و 7 باغ اكزومبل، هو كيسيزي لك 10. يعني في هذه الحاله خصك تافيشي لي ميساج ديرور. يعني راه ما افيتيش لي، ما عطيتينيش، ما سيزيتيش ليا واحد لونتي اونتر 1 و 7 باغ اكزومبل. اوكي بيان وبيان سور غنتعرفوا على واحد 3 موكلي لي تري امبورطون. اوكي عندنا بريك كونتينيو وريتورن. عافاكم ما تخلطوش بيناتهم، كل وحده كتخدم خدمتها. بريك نبداو بريك تو سامبلومون كتقول لك ستوب بوز حبس. يعني هذاك بلوك دانستركسيون كامل غتحبسو. هادشي غنفصلوا لكم في لي زيكزامبل. اوكي بريك ستوب حبس. كونتينيو شنو كدير؟ كتنقز لك البلوك دانستركسيون كامل اللي غيجي من بعدا. يعني ان فوا كتكون كونتينيو اي بلوك دانستركسيون من بعدا كيتنقزوا. متفقين؟ بيان سور هذاك الشيء اللي كاين فيها كونتينيو. اوكي هذاك البلوك دانستركسيون اللي فيه كونتينيو. اوكي اي بيان سور عندي ريتورن تو سامبلومون كيتلوح لك واحد الريزولتا. هاد الريتورن كنستعملوه في لي فونكسيون. اوكي هاد الموكلي ريتورن كتستعمل في لي فونكسيون. اوكي سيتادير فونكسيون فاش كتخدم خدمتها كتريتورني لك شي حاجه. دونك باش هذيك الحاجه شنو هي ديك الريزولتا. دونك هذيك الريزولتا باش كنلوحها بريتورن تو سامبلومون بحال هكا. عقلوا تو سامبلومون بريك كونتينيو غنتعرفوا عليهم من بعد في ليكزامبل. اوكي بيان الوغ اون باس ا لي بوكل. بيان سور كنسميوهم لي بوكل اولا لي انستركسيون ريبيتيتيف. اوكي لي انستركسيون ريبيتيتيف يعني شي حاجه كتبقى تعاود. اوكي ريبيتيتيف يعني شي حاجه كتبقى تعاود. اوكي بيان نفس الشيء كيبقى يتعاود. دونك كنستعملوا بيان سور لي بوكل. بيان دونك عندنا 3 تيب ديال لي بوكل. نبداو ب وايل. اوكي ابخي غنتعرفوا على دو وايل ومن بعد فور. اوكي بيان دونك نبداو ب وايل. سانتاكس الي سامبل. كنكتبوا وايل اونتر لي بارونتيز كنكتب لي كونديسيون. يعني تو سامبلومون درت لكم لي كونديسيون ما قلت لكم اون كونديسيون. يعني تو سامبلومون في لي كونديسيون ماشي بالضروره تكون وحده، تقدر يكونوا بليزيور. اوكي يعني ماشي بالضروره وحده. اوكي بيان وايل كونديسيون اي اونتر بيان سور لي زاكولات كنكتب بلوك دانستركسيون. بيان غنرجع عاوتاني الوايل ندوزو دابا لدو وايل تو سامبلومون كنكتبوا دو ابري كنفتح لي زاكولات كنغلق اونتر لي زاكولات كنكتب بلوك دانستركسيون اي بيان سور كنكتب وايل ابري لاكولات فيرمي. وايل اي بيان سور كنفتح لي بارونتيز وكنكتب لي كونديسيون ديالي وكندير بوين فيرغيل. عافاكم هذا البوكل هذا الوحيد اللي فيه بوين فيرغيل ابري وايل. اتونسيون بوحدو اللي فيه بوين فيرغيل. اوكي هاد لانستركسيون هادي اولا هاد البوكل بالضبط كتكون بوين فيرغيل ابري وايل. اوكي بيان اي تروازيام تيب ديال لي بوكل فور تو سامبلومون هي كا بارتيكولي ديال وايل. اوكي مي بيان سور كتستعمل بزاف. فور اونتر لي بارونتيز عندي 3 ديال الخانات تو سامبلومون مفصولين ببوين فيرغيل. عافاك كنسيباري هذوك لي بارامتر ببوين فيرغيل ضروري. بروميير بارامتر عنده علاقه بالديبار ديال الكومبتور اولا بيان سور لينيسياليزاسيون ديال الكومبتور تو سامبلومون ابري بوين فيرغيل. تو سامبلومون من بعد كنكتب لي كونديسيون ولا فان دو كومبتور. يعني فاش كنقول فان دو كومبتور سيتادير كونديسيون. اوكي يعني نقدر نكتب بليزيو كونديسيون ماشي مشكل. بوين فيرغيل اي بيان سور لو با شحال غيزيد لي هذاك الكومبتور. اوكي لو با بيان بالنسبه لي بارامتر ماشي اوبليغاتوار ديروهم، تقدروا تخليو يعني الفوق خاوي تكتبوا غير البارونتيز بوين فيرغيل اونتر لي بارونتيز يخدم لك البروغرام ما حتى شي مشكل. اوكي بيان يعني ماشي بالضروره تكتب هذوك لي بارامتر كاملين في الفور. من بعد كنفتح لي زاكولاد وكنغلق لاكولاد
اي بيان سور اونتر لي زاكولات بلوك دانستركسيون. بيان نرجعو دابا الوايل نشوفو كيفاش كيخدم. تو سامبلومون الوايل كيفاش كيخدم، كيهبط بروغرام كيمشي عند الكونديسيون، لي كونديسيون كتاكد واش لي كونديسيون فري او فو. سي فري دونك كيعمل لي بلوك دانستركسيون، سي فو كيخرج. وي لا كان فري تو سامبلومون غيدير لي بلوك دانستركسيون، عاوتاني فاش غيكمل بلوك دانستركسيون غيرجع عاوتاني الكونديسيون غيفيريفيها. لا كانت لو كونديسيون فري دونك عاود عاوتاني يدير لي بلوك دانستركسيون، عاود عاوتاني يتاكد من لي كونديسيون، يفيريفي لي كونديسيون واش فري او فو. لا كانوا فري غيعاود يدير بلوك اكسيتيرا، غيبقى يدور بحال هكا تيلقى لي كونديسيون فو وغيخرج بحالاتو. دو وايل نو، لاحظوا معايا هنا مزيان في وايل تو سامبلومون اللي ما كانوش لي كونديسيون محقين يقدر ما يخدمش، هاد البلوك دانستركسيون ما يخدمش. مي دو وايل لا، يقدر يخدم واخا يكونوا لي كونديسيون في الاول ما صحاحش. اوكي يعني تو سامبلومون كدار ليا بلوك دانستركسيون اول حاجه، ابخي فاش كيكمل بلوك دانستركسيون كيهبط عند لي كونديسيون، كيتاكد واش لي كونديسيون فري او فو. لا كانوا لي كونديسيون فري دونك كيعاود يدير ليا بلوك دانستركسيون، كان فو كيخرج. كنتمنى تكون الفكره وصلت. يعني وايل تو سامبلومون راه ما تخدمش الا كانوا لي كونديسيون خاطئين، مي دو وايل غتخدم لك مره واحده واخا يكونوا لي كونديسيون خاطئين. متفقين؟ يعني على الاقل كنخدم مره، مي وايل ما كتخدمش الا كانوا لي كونديسيون خاطئين. بيان دونك فور تو سامبلومون كي ريبيتي ان فوا بلوك دانستركسيون. هاد الان فوا تو سامبلومون عندها علاقه مع الديبار ولا فان ولا لي كونديسيون اللي كاينين هنا، اللي كاين بيان سور في الدوزيام بارامتر في الفور. اوكي بيان دونك تو سامبلومون هادشي غنتعرفوا عليه. يعني تو سامبلومون بلوك دانستركسيون كيتعاود بليزيور فوا. اوكي يعني لو نومبر دي لي زيتيراسيون بيان سور اللي كاينين. اوكي بيان كنتمنى تكون الفكره وضحات. باغ اكزومبل وايل تو سامبلومون بحال اللي قلتي باغ اكزومبل مشيتي لشي ريستورون وهاديك الريستورون ما تقدرش تدخل لها الا كنتي مغيزيرفي قبل. متفقين؟ يعني تو سامبلومون ما كنتيش مغيزيرفي ما غيخليكش تدخل. يعني نفس الشيء، يعني لي كونديسيون في هاد الحاله واش مغيزيرفي ولا لا. مغيزيرفي يخليك تدخل، ما مغيزيرفيش ما يخليكش تدخل. تو سامبلومون مغيزيرفي يخليك تدخل، غتاكل داكشي اللي بغيتي، تعاود ترجع عاوتاني مره اخرى لي ريستورون. ياك بغيتي ترجع مره اخرى عاوتاني غيتاكدوا واش عندك الريزيرفاسيون ولا لا، ما عندكش غتمشي بحالاتك. دويل لا، دويل تقدر تدخل المره الاولى، مي من بعد فاش تبغي تخرج ما يخليكش تعاود ترجع تدخل الا كان مثلا باغ اكزومبل عندك الفلوس مثلا. اكزومبل. اوكي بيان اي بيان سور فور تو سامبلومون باغ اكزومبل تصوروا معايا ان واحد ليفرور خاصو في النهار يليفري باغ اكزومبل واحد 10 ديال الكليون دي برودوي ديالو. اوكي يعني خاص هذيك الريبيتيسيون، يعني 10 المرات خاصها تعاود كل نهار. تو سامبلومون يعني بحال هكا تتخيلوا معايا خاصو يليفري هذاك البرودوي لي كليون ديالو. كنتمنى تكون الفكره شويه وصلت.